السلام عليكم لي في جيسبر ان شاء الله تكونوا بخير. الوغ اليوم قلت لاش ما بارطاجيش معاكم اون جينواز بوغ راني نديرها انا دابيتود بوغ ان لاير كيك. تجي فريمون ما شاء الله، تجي كيما يقول لك تجي هشه، تجي بيان ايغي، تطلع فريمون تطلع واحد لوتور. مي بيان سور تكون dans un moule. انا عندي من نديرها بور لي لاير كيك il faut un moule. انا عندي هنا de 17 cm de diamètre et 10 cm d'auteur. voilà هنا كما تشوفوا انا عندي بيان سور مي لصقش مي ça facilite le démoulage. كي نديموليها ندير هنا بابي دو كويسون كما راكم تشوفوا، قطعتها هكا على الغون. Alors on passe direct aux ingrédients. Il nous faut 150 g de sucre, 150 g سكر. هنا un sachet de sucre vanillé كما تشوفوا، ساشي واحد تاع سكر فاني. هنا 7 g de levure chimique، 7 غرامات خميرة الحلويات. هنا 200 g de farine، 200 g فرينة، 4 œufs، 4 بيضات كما تشوفوا. باش تنجح لكم بيان سور لا جينواز il faut les œufs يكونوا على température ambiante، على حرارة المطبخ. الا كنتو دايرينهم في الفريغو il faut تخرجوهم à l'avance هكا باش تنجح لكم لا جينواز. on commence par les œufs. كما قلت لكم نبداو بالبيض. فوالا كما راكم تشوفوا انا راني درت لي 4 اف تاعي. هنا نزيدو لو سكر، نزيدو ساشي سكر فانيي. فوالا الوغ انا هنا غادي نطلع الخليط بالباتير. الفو طلعوه حتى كيما يقول لك يضاعف الحجم تاعه حتى تشوفوا لو ميلونج يدوفيان بيان موسو، ولا يولي حتى يولي بيض رغاوي. كما كنت غادي نفوت انا نديرها بالباتير. كما كنت تشوفوا بعد ما طلعت البيض والسكر تاعي قلت لكم حتى يولي هكا رغاوي ويوليك جوغ يولي هكا بيض باش تنجح لكم لا جينواز. سينو لو كان ما حتى يطلعوش الحجم تاعو يولي هكا بيض ما تنجح لكمش. هنا فوتوا نزيدوا لا فارين الا قدنا هكذا نغربلوها. فوالا ونخلطو نديروه غير هكا بالتدريج. هنا ندخلوا لا فارين تاعنا مليح في البيض من التحت هكا ونطلعوا من التحت ونطلعوا باش ما تبقوناش هذوك لي غريمون تاع لا فارين هكا متحجرين. خاصكم لازم كيما هاك. هنا نزيدو autre fois la farine ونزيدو هنا لا لوفير شيميك. بيان سور نغربوها مع لا فارين. هنا سي اوبليغاتوار نفوتوها في الطامي هنا في الغربال هكا باش تنجح لكم لا جينواز. نزيد الباقي تاع لا فارين. نديرو هكا اون 3 fois ou 4 fois. voilà il faut bien ندخلو لا فارين. هنا تكونوا مسخنين ديجا لو فور ا 180 دوغري على 180 درجه تسخنوه من قبل وتدخلوها بوندون environ 40 minutes. mais il faut voir la cuisson
تشوفوها هكا بعود كيما هاك. تشوفوا لا كويسون اللي تكون طابت تدخلوه كي تخرجوا. لا شفتوه ناشف عرفوا لا جينواز تاعكم راهي طايبه. فوالا فوالا انا هنا كيما تشوفوا دخلت لا فارين بيان. ما تخلوش دخلوها بيان باش ما تلقاكمش هذوك لي غريمون. بسم الله. كيما تشوفوا راني هيا فرغتها في لو مول تاعي. فوت ديروها هكا تضربوها غير شويه تخرجوا هذاك الهواء. فوالا هنا قلت لكم ندخلوها بوندون 40 مينوت. il faut vérifier la cuisson malgré 40 minutes mais vérifier à l'avance. ما تحلوهاش على نص ساعه، ما تحلوش الفور. ابري فيريفي لا كويسون من هكا دخلوا كي تخرجوا ناشف عرفوها بلي لا جينواز تاعكم راهي طايبه. فوالا نتلاقاو بعد ما طيب ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا بعد ما طابت لي ننصحكم يا البنات كي طيب لكم ما تخرجوهاش ديريكتومون من الفور، سينو غادي يكون تخرجوها من الفور واحد تكون داخل في الحمان وتخرجوها تشرا ان شوك وتهود لكم. خلوها 5 مينوت لداخل وفوجوا الباب تاع لو فور. هذه من هنا كما كنتم تشوفوا كي خرجتها بردت لي مليحنا هكا في لا كويزين. دونك نديمو ليها ما نديموها شويه حاميه. وهذه هي البنات. وباش لا باغيين جينواز بوغ جينواز بوغ ان انيفرسير ما عليكم غير ديروا مول كبير وما ديروهاش هكا عاليه. هذه جوست بوغ ان لاير كيك. تقدروا لا ميم زانغريديون ديروهم جوست بدلوا لو مول ديروه كبير كاري وغون يكون كبير. فوالا باش ما تجيكوش عاليه كاع هكا. هذه انا هنا البنات نروح نقسمها على 3 طبقات. تجيكم 3 طبقات هذه وتجي ما شاء الله. راكم غادي تشوفوها كيفاش كي نقسمها فريمون تجي خفيفه هشه. انا نتمنى لا فيديو تاع اليوم يكون عجبكم. الا عجبك اختي ما تنسيش تبارطاجي وديري لي جيم، ولا ماكش مشتركه جيسبر تشتركي. فوالا ما بقى لي غير نقولكم تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.